السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم toujours magasin جيم كابريس. خوتي، bon اليوم درنا لكم promotion على les vestes simili cuir اللي عندنا في الحانوت. هكذا خوتنا كاين promotion فيهم. نبداو لكم بالموديل الاول، راكم تعرفوها، انا درنا لكم كاع les vidéos عليها، كاع واش عندنا في simili cuir درنا لكم عليه فيديو. نبداو بهذا الموديل اللي كان تاع طليان، هذا اللي كان يدير 650 الف. خوتي راكم تعرفوا، حاجة شابه، خشينه شويه، فيها finition شابه. هذه نبيع لك بال garantie، لازم سلعه نعرفها مليح، حاجة شابه بسبتة، فيها poche هنايا، سبته تجي سبانسر من تحتها، حاجة ما شاء الله. فيها trois couleurs هذه خاوتي، هاي لك فيها poche من الداخل ثاني، فيها finition شابه، doublure شابه بزاف. اللي شراو علينا يبانوا في les commentaires خاوتي ويعطيونا رايهم في الفيستا. هذه شابه شابه بزاف خاوتنا، فيها trois couleurs. فيها هذه الباج شابه بزاف، عندنا ال vert تاعها، ال vert تاعها تاني تشابه بزاف، هما فيهم coupe كيف كيف برك تبدل la couleur. هادي كان دير 650 خالتي، راهي 600 الف، راهي promotion ب 600 الف. شنو خالتي؟ prix fixe، راهي ب 600 الف خالتنا، 600 الف. وشنو خالتي؟ راهي prix fixe خالتنا. وفيها ال noir تاعها، هاي لك ال noir تاعها كيف كيف خاوتنا، حاجة شابة بزاف راكم تعرفوها، فيستا تاع طاليان، حاجة بزاف بزاف شابة خاوتي. وعندنا ال modèle deuxième، ال modèle deuxième هي ال brassard. ال brassard رانا درنا لكم فيديو عليها déjà، كان داير 750 الف في l'original. هادي خاوتنا simili cuir، حاجة شابة بزاف، كانت دير 750. دوك نقول لكم ال prix تاعها جديد، درنا لهم promotion كاع في simili cuir. هاي ليك خاوتي، هاي ليك فيها البوندا هادي هنايا، شابه شابه بزاف خاوتنا. هاي ليك من تحتها بالقفله في les manches، هنا فيها جيب من هنايا، جيب منا ثاني، شباك شابه بزاف. فيها هنايا القفله الفوقه، fermeture تاعها خشينه، في l'original خاوتي، ما عندي ما نقول لكم، حاجة اصلية، brassard تاع الانجليز، شابه شابه تجي سبانسار. شنو هذه مفتوحة من تحت، ماشي كيما الاخرى فيها لاستيك، هاي فيها poche تاني من الداخل، حاجة في الاصلي ما شاء الله، حاجة بزاف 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 شابه خاوتي. وهذه دخلتنا جديدة، اسمها اللي جاو ما لقاوش les tailles يجيو مرحبا بهم، كاين les tailles كاع disponibles. دخلت درنا لها promotion directe، راهي 600 الف، 6000 دينار في magasin جيم كابريس. veste simili cuir brassard في l'original راهي 600 الف. نروحو لل modèle troisième اللي هي الزارا خاوتنا. هاي ليك الزارا راكم تعرفوها. شنو هذه خاوتنا؟ قعدت لنا فيها غير الان، بالك عباد حسبت لهم خلصنا، مازال هذه وريناها لكم باش نقول لكم بلي مازالها حاجة في الاصلي، زارا اصلية. هاو ليك ticket تاعها، زارا في الاصلية شابه بزاف، تجي élastique شوية، في simili cuir، تغلق هنا بال bouton، الجيب تاعها يتغلق بال bouton، فيها لبسه شابه بزاف. هاي ليك ال fermeture تاعها هنا gravé زارا، اصلية خاوتي، اصلية 100%. راهي ب 490 الف خاوتي، راهي ب 490 الف. فيها poche من الداخل، تغلق ثاني بالقفله، doublure خشينه ثاني، حاجة شابه شابه خاوتنا، اصلية، مادام نقول لكم حاجة اصلية هكذا خاوتنا. promotion شوف نعاودو لكم، كاين زارا هادية راهي ب 490، فيها غير ال M، بقات لنا غير la taille M. عندنا ال brassard كيف كيف في الاصلي اللي كان دير 750 راهي ب 600 الف، وفيها كاع les tailles خاوتي. مرحبا بكم، اللي جا ما لقاش la taille تاعو مرحبا بهم، عاودو دخلوا كاع les tailles تاعها، راهي ب 6000 دينار. وعندنا الفيستا تاع طاليان اللي كان دير 6500 راهي ب 600 الف. وشنو خاوتنا؟ prix fixe promotion، حاجة شابه بزاف، finition كلش، فيها trois couleurs هكذا خاوتنا. ربي يحفظكم خاوتنا ومرحبا بكم، وربي يفتح علينا وعليكم، يعطيكم الصحة.